أنا سامع صوت زغاريت في الشقة اللي قصادي. حسيت ببهجة كبيرة أوي أول ما سمعت الصوت جاي من الشقة اللي قصادي. معقول يكون الجيران بيرحبوا بيا في أول يوم أسكن فيه في شقتي؟ ولا أنا وشي حلو أوي عليهم كده؟ فضلت قاعد مكان أسمع لصوتهم وفرحتهم، وأنا بتخيل اليوم اللي هتجوز فيه بقى وأسمع صوت الزغاريت في فرح أنا. قمت من مكاني بكسل شديد وبدأت أنضف في الشقة وأرتب هدومي في الدولاب. بعدها قررت أنزل أجيب شوية أكل علشان التلاجة فاضية. خرجت من باب الشقة وبصيت للشقة اللي قصادي بشهود. فكرت إن أروح أبارك لهم، بس اتحرجت وقلت يمكن ما يرحبوش بيا ويبقى شكلي وحش بينهم. نزلت جبت الأكل وطلعت كلت وأخدت دش بعد رحلة التنظيف دي، وقعدت مكاني وسرحت شوية. افتكرت ظروفي والدنيا اللي عمالة تلطش فيا رايح جاي، وفي الآخر جابتني هنا للقاهرة عشان الشغل. والحمد لله إني لقيت شقة بالسعر ده فعلا. بعد شوية دخلت عشان أنام، بس أول ما حطيت راسي على المخدة سمعت صوت الزغاريت من تاني. ابتسمت لصوتهم وحطيت راسي تحت المخدة وحاولت أنام، بس للأسف الصوت كان عالي ومزعج قوي. فضلت حوالي ساعتين ويمكن أكتر بحاول أنام، بس كان استحالة أعرف أنام من الإزعاج ده. بس قلت يا عم زي بعضه، يمكن خطوبة ولا حاجة، واستحملت الليلة دي بالعافية. صحيت تاني يوم ويمكن ما نمتش ساعتين على بعضهم من صوت الدوشة. رحت الشغل وانا تقريبا مش شايف قدامي، واستنيت اليوم يخلص بفارغ الصبر عشان اروح انام. وفعلا خلص اليوم، واول ما شفت السرير خدته بالحضن ورحت في سابع نوم. بس مفيش نص ساعة وبدأت صوت الزغاريت والهيصة والأغاني من تاني. قمت من نومي متعصب قوي. مش كفاية يوم، هو كل يوم هيصة وأفراح بقى؟ ومرت عليا ليلة من أسوأ الليالي. هموت وانام، بس مش عارف من صوت الإزعاج. وجا عليا الصبح وانا ميت من النعاس، وللأسف لما وقف الصوت انا نمت. بس ما قدرتش اقوم للشغل، ورحت الشغل بعد الظهر عشان اخد وصلة استنكار من صاحب الشغل. يا ابني ده تاني يوم ليك وجاي متأخر. اعتذرت بكل احراج وكملت اليوم، بس بالليل كنت متحفز قوي. واول ما سمعت الصوت خدت مفاتيح شقتي وخرجت. رحت للشقة اللي قصادي وقربت منها عشان اسمع الصوت. واضح قوي، زغاريت وغنى وتسقيف وهيصة كبيرة. خبطت على الباب بكل قوتي عشان يسمعوني، واول ما خبطت كل حاجة سكتت تماما. ما سمعتش اي همس في الشقة تقريبا. خبطت تاني واستنيت كتير قوي، بس ما حدش فتح لي الباب خالص. رجعت شقتي وقلت يمكن ستات في بعض واتحرجوا وهيسكتوا بقى. واول ما حطيت راسي على المخدة فوجئت بالزيطة من تاني. قمت متعصب قوي ورحت للشقة وبكل عنف فضلت اخبط. واول ما خبطت وسكت الصوت تاني كنت بفكر اشتمهم من غضبي. وبرضه استنيت كتير قوي بس ما حدش فتحلي. واول ما دخلت شقتي بدأ الصوت تاني. هنا بقى تقريبا صرت. رجعت الباب شقتهم وخبطت بكل عنف، مرة واتنين وعشرة لحد ما الباب اتفتح من قوة خبط عليه. قلة النوم كانت مخلياني غضبان قوي. زقيت الباب ودخلت وشهقت من المفاجأة. شقة متفحمة تماما، كل حاجة متدمرة حرفيا. مشيت في الشقة بذهول وانا مش فاهم ايه ده. دخلت اقرب اوضة لقيت السرير متفحم والحيطان كلها سودا. خرجت من الأوضة ودخلت الحمام لقيته متفحم هو كمان. مش عارف ليه بصيت في البانيو وصرخت. كان في جسم بنت عريان ومتفحم في البانيو. جريت وقتها زي المجنون، وقعدت وقعت مرة واتنين وتلاتة لحد ما خرجت من الشقة وانا بزحف. وقفت على باب شقتي وايدي بتتنفض. فتحت الباب بالمفتاح بصعوبة ودخلت وقفلت الباب ورايا. وقعت من طولي على الكنبة وفضلت انهج بعنف. كنت مرعوب من اللي شفته، وفضلت في الصالة لحد تاني يوم الصبح وانا خايف وقلبي بيدق. رحت الشغل وانا تقريبا مغمى عليا من قلة النوم. صاحب الشغل كان بيبصلي طول اليوم بغضب. كنت زي اللي في غيبوبة، ولا عارف اطلع حاجة صح ولا احط حاجة في مكانها الصح. خلص اليوم ورجعت تاني. دخلت شقتي واتنسيت كل حاجة ونمت. وبالليل صحيت على صوت حنفية الحمام مفتوحة.
قمت وانا جسمي متدمر ودايخ ومش قادرة اتحرك. رحت ناحية الحمام وانا بتطوح زي اللي في غيبوبة، مديت ايدي ناحية الحنفية ولمحت في البانيو بتاع حمام نفس البنت المتفحمة. وقتها جسمي كله نط لفوق وصرخت من جديد، وقعت في الارض وزحفت لبره. قمت وجريت ناحية الأوضة بتاعتي وقفلت الباب. قعدت ورا الباب اخد نفسي بالعافية وجسمي كله عرقان. كنت حاسس بوجع في صدري وأنفاسي مش عارف اخدها. فضلت وقت طويل عشان اسمع صوت حد بيخبط على الباب اوضتي. جسمي كله فضل يرتعش ويرتعش. سمعت صوت بنت بتقول مش هتحضر الفرح ولا ايه؟ بقيت حاسس اني اتجننت فعلا. فضلت مكاني مش قادر اقف حتى. وبعد لحظات شفت بطانية السرير بتتحرك بهدوء شديد، ولما ركزت لقيت جسمي تحت البطانية. حسيت اني هموت وقلبي هيقف حالا، خاصة لما ظهرت بنت لابسة فستان فرح تحت البطانية. كان وشها محروق والجلد مسروخ بطريقة بشعة، وكانت بتبتسم. فضلت اتشنج مكاني مرة واتنين لحد ما ابتسمت وسمعت صوتها الرقيق بيقول مش انت جيت شقتنا عشان تاخد عروستك؟ انا جيتلك لحد عندك اهو. قمت اصرخ وفتحت الباب وبقيت اجري زي المجنون في صالة الشقة. اجري واجري لحد ما قدرت اوصل لباب الشقة وفتحته. واول ما فتحته سمعت صوت انفجار رهيب في الشقة اللي قصادي، وبعدها سمعت صوت صرخات رهيبة ووقعت من طولي قدام باب الشقة. صحيت تاني يوم لقيت نفسي مرمى على السلم. قمت من مكاني وجريت على تحت. اتصلت بالراجل اللي جابلي الشقة وصرخت فيه يجيلي حالا. وبعد ساعة الراجل جالي. أول ما شفته هجمت عليه ومسكت فيه، ومن كتر الضرب اللي خده مني الشارع كله اتلم ومسكوني عنه بالعافية. الناس خدوني بعيد، وبالأخص راجل كبير في المنطقة جابلي مية لحد ما هديت، وخدني وقعدنا على القهوة. طلب مني احكيله بضرب عابدين السمسار ليه. حكيت له كل حاجة وانا تقريبا الدنيا كلها سودا في وشي. بصلي وقال اتكسر. قلتله ما يأجرش الشقة دي تاني. بصيت له بعدم فهم عشان يقولي الشقة اللي قصادك دي يا ابني كانت لبنت اسمها سهام وامها ساكنين فيها، ويوم فرح سهام وبالأخص وهي في الحمام بتاخد دش والشقة مليانة ستات تنفجر أنبوبة البوتاجاز وتقوم حريقة رهيبة في الشقة تحرق كل الموجودين. حتى سهام ماتت مخنوقة من الدخان ووقعت في البانيو لحد ما النار مسكت في جسمها. كان يوم صعب جدا. الإسعاف طلعت جثث كتيرة من الشقة، ومن يومها يا ابني بنسمع صوت زيطة وفرح من جوه الشقة دي. بصيت له وانا خلاص هبكي وقلت له طب وانا مالي، انا في الشقة اللي قصاده. يظهر يا ابني انك استفزتهم بخبطك ودخولك للشقة، فكرين سهام جوه رجل شقتك. ونصيحتي ليك تسيب الشقة خالص، لانك مش اول واحد يسكنها ويمشي. حتى اني نبهت على عابدين ما يأجرهاش تاني. بصيت له بصة غريق بيموت عشان يطبطب عليا ويقول ما تخافش يا ابني، انا هشوف لك شقة تسكن فيها، وهبعت معاك محمود ابني يلم حاجتك من الشقة عشان تمشي منها. وفعلا لميت حاجتي وسبت الشقة بلا رجعة. فضلت ايام طويلة بشوف كوابيس وبشوف سهام وهي متفحمة كتير، بس مع الوقت كل حاجة بقت كويسة نوعا ما. الله يرحمهم ويرحم اموات المسلمين جميعا. وكانت دي نهاية حكايتنا. ما تنسوش اللايك والشير للفيديو وللقناة كلها. كان معكم زيزي، استنوني في فيديو جديد وحكاية جديدة، وإلى اللقاء.